السلام عليكم. اليوم راح نديرو مع بعض هذه الكيكه، كيكة ماتيلدا، بزاف بنينه وتجي خفيفة وتجي يعني وش نقول لكم تذوب ذوبان في الفم، خاصة الاطفال محبي الشوكولاتة راح يفرحوا بها بزاف. وجدوها وفرحوا بها الاطفال ديالكم. هنا بعد ما حضرت البسكوي خليته يطيب، ومن بعد درت الكاناج وجدته درته في الثلاجة يبرد. من بعد قسمت لهنايا بال cerceau طبقات الكيكه ديالي. هنا بديت نمونطي فيها ونشربها بال sirop، وهنا كلمسه خاصة درت لها الجوز ودرت لها ال feuilletine وكملت نشرب وندير في الطبقات حتى كملت كامل. هنا ما نقدرش نحط لكم كامل الوصفة بالتفصيل الممل لانه الفيديو طويل، راح نخلي لكم مقادير الوصفة اسفل الفيديو مكتوبة، وراح نحط لكم فيديو بالتفصيل الممل على قناتي في اليوتيوب. ننصحكم تجربوها بزاف بنينه. والى اللقاء في وصفه جديدة بحول الله. سلام.